انا وجميع متابعين مجوهرات بومبيلة، كراكم دايرين؟ ça va شويه؟ راه مع الصباح يقولوا لا، يقولون بالك صحاب السينيار وكاع يجوز، même احنا نديرو الصباح، كاين اللي يشوفو في الليل. واه حبيبي واه chameau. allez bon، الاولى اللي طلعت الله يرزقك اختي، الاولى اللي طلعت معايا في ال live الله يرزقك ب blanc 6 4 كيما هذه. هذا bon، هادو ما نزيد نديروهم في تيك توك. وينك يا رياض؟ وين؟ وينك يا رياض؟ السلام عليكم خوتنا احبابنا متابعين متابعات بابا بلاد، toujours مع les boucles. Bon، هادو في l'importation في l'affaire، هادو يديروا 1,180,000 غرام، السعر تاعهم ديروا 32 60، الاستعمال اليومي يا درا. وين؟ Allez. شو قلت لك؟ السلام عليكم خوتنا احبابنا. قلت لك تهبطي وحدك. بلاد toujours مع les boucles. Bon، هادو في l'importation في l'affaire، oui. تاعهم ديروا 32 60، الاستعمال اليومي يا درا. السلام عليكم خوتنا احبابنا. متابعين متابعات صباح الخير. هادو في l'importation في l'affaire، هادو يديروا 1,180,000 غرام، السعر تاعهم ديروا 32 60، الاستعمال اليومي يا درا. السلام عليكم. راني تقصيدك باش نعطوا واحد كيف نجي لا نطلع دركا ولا كي حال فيها. ما قضيش، راح نقضي دركا. راح طالع ولا هابط؟ أو طالع طالع، لا لا طالع. اسمع، شوف لنا connexion تاع هنايا، شوف لنا ما جاتش والله ماني ولينا خواتي تاع 2 ملايين، تاع 2 ملايين قلال بزاف اختي، والله لا قلال. عندي حبة هذه دارت 23 40، هاهي. ال cassé 990 الف طاليان، quantité مليون. خاطر كاين اللي يجي ليك يجيب لك غرام يقول cassé ومليون، او بيع بمليون غرام وزوج. وفي المستعمل حاجة خفيفة مثلا غرام capable شي هذيك ب1,100,000. اي live. شوف شو جات connexion. الله يحفظك الراجل بلا مزية، الله يحفظكم، الله يعطيك الخير. مصطفيت سلام زينة ام لينا، وشاكي اختي؟ البارح تلاقيت normalement كي مخليت لي خاتم هنا. زينة ام لينا وراي راه كاع commentaire. سلام سارة مالك، مرحبا بك. حبيت ديروا motif هذاك تاع امي، شحال يرفد هذاك ال motif؟ يجيك شغل médaille في امي داخل. الحقيقة ما نكذبش عليك. وين اخي بالعباس ولا وهران؟ سلام وعليكم، ça va ولا غير نعمه؟ وكي راكي دايرة اختي اسلام ولدي والعائله؟ ان شاء الله راهم كاع بخير. كي راهي نسرين la meilleure. شغل محسوب حد يجيب لها. وين اخي بالعباس؟ لا، حنا مدينة بوليده، centre-ville تاع بليده. ثلاثة مابقاش كيدير اخرين باش نعطيهم. Oui، ما عنديش الوقت باش نمشي، اذا سحقيتيه نبعثه لك اختي. السلام، هذاك l'ensemble ديال لويز collier avec la gourmette شحال يدير اختي؟ راك تحسب بزاف غالي، ممكن عندك اختي اذا انت كي تشوفي في les vidéos تاع 2019 و 2020 كي معايا اختي، ال cassé يسوى مليون. مريم مريم. شحال يدير؟ لبنى، كاين موديل يدير 16 مليون 500، كاين موديل يدير 16 مليون 800. ميزان les bagues موناكو s'il te plaît. موناكو اختي بقى لي في ال carré. هي هكا خارجه. Bon، كاين هكا موناكو، زيدي له المساك. شحال راح؟ عندي المساك تاعو دوك نوريهولك، وكاين تاع trois lignes، bracelet تاع خشينه مازالت ما عرفتهاش، الله يبارك. Les bagues موناكو. لبنى السلام عليكم. قلنا اسعار الذهب اليوم، اسعار الذهب اليوم كيما اختي cassé الايطالي 990 حتى المليون مكسر. حنا اللي نشرو، نقول لك كيف نشرو، والمحلي من 980 وهبطوا، والجديد كاين من مليون و150، المحلي ايطالي من مليون و250 حتى 13 و90. كاين اسمع وجهك، donc est-ce que يخدم؟ الي. انا عندي اللي يخدم، بصح ما لا، ماشي على السومه، السومه ما عنديش مشكل، شغل ما انا شوف تقسيم. نجي على يومين ولا. C'est toi le meilleur bijoutier، الله يبارك، بارك فيك اختي عزيزه، الله يعطيك خير على خير. سلمي لي على عائلة وعلى نسرين la meilleure وناس باريس. Bon، كاين خاتم شباب بزاف، حبه vrai اهبال، دير 1,120,000. إذا تبعتو تجي مزيان. Bon خوتنا تاع الانستغرام، سمحوا لي بزاف بزاف بزاف، دقيقة برك. Répondi عليهم ثاني في الانستغرام. بلا خويا، هذيك لويزا لا، ذاك moule تاع لويزا اختي، هذاك في l'importation، ماشي لويزا. يحسبها لك. كيما كاين هادو ما خالتي. السمع السمع السمع. انا فهمت، نعرف. هادو والله ما على بالي كيف نديرو لهم، يا نكسروهم نخسرو، يا نبيعوهم هكا ونقصولهم. هذا الموتيف شبكة. اخي cassé ذهب سعودي شحال تحسبوا؟ بلا خويا، هذيك البيسه حرا، دوك نوري لك هذاك الموديل تاع اللبيس. اختي cassé ذهب سعوديه، اذا كان 20 نحولوه لل 18، واذا كان 20 نحولوه لل 18 ثاني. Bracelet في المستعمل نقدروا نشوله، راه غالي اختي الذهب، قد malgré زعما نقول لك مثلا غالي، بصح الشري يعني يزيد يغلى، plus tard يغلى. ايه si si. انا mais يخرجوا ليك شغل هذوك تاع عندك 3 سنين، ملي حطيتهم 4 سنين كنت نبيع في l'affaire 720,000، دوكا نشريها ب 1100 وبمليون و50. زفت زفت الغبار والبرق وسلعة البلال تبرق، الله يحفظك ميمية العزيزة الغالية. سلام، لاباس؟ Cœur blanc، الله نعم الحمد لله. Je t'ai laissé un message sur Viber، réponds-moi s'il te plaît. ماشي مشكل اختي. Bon، راني داير به ال live وفيه Viber، بعثي لي الميسنجر، ياك عندك ميسنجر تاعي. ولينا مسيبعات كاين هذوك en couleur، ايمان l'adorable. Bon، les piercings. شحال تستعمل؟ دخلوا تاع la pierre ودخلوا ثاني تاع الهلال والنجمة. هذو piercing، piercing de nez. صباح الخير بلال، لي لا كي راكي دايرة اختي لي رويبا؟ لاباس؟ ورينا مسيبعات. مسيبعات اختي كاين هذوك en couleur، اخرين ذوبتهم، هذوك تاع 61 كاع. بنات المملكة، بنت المملكة راهي جات. واش عندك في الموس استعمل بيلا؟ دوك نوري اختي شحال غرام تاع لويز. لويز ما عنديش دروك، خلاصني. كيما دوكا نجيبو لكم بواحد 11 et demi هكا، صبرت تشوف نقول لك شحال اختي. 3 2 بال motif. 3 7 fois 11 et demi. التاني بعتهم ب 11 غرام، شحال دير نانو؟ خيط الروح، خيط الروح هذاك داير شحال فيه؟ دوك نقول لك شحال فيه. نشوف الى ال motif. Normalement فيه 15 22 fois 12. هذه تقولوا عيط. حطيتو خيط الروح، شحال فيه ميزان؟ صح، خلاص زين. شحال داير cassé مستعمل درك؟ غالي ولا هبط شويه؟ سلام منيعة، تحياتنا ناس منيعة. 15 20. 15 20. عاود عاود حطهم جيب بي فيه 15 22. طاريه طاريه 15 22. اراه اراه 15 22 fois 12، 6,260,000. Bonjour خويا الغالي، توحشتك. حنان نون حبسو اختي العزيزه. Bon خاوتي، كيما كل ولايه عندي خياتي انا اختي وناس عنابه العزيزه الغاليه. راني جاي خاوتي نجيب لكم اعطيني ذاك المانكا تاع الجاكوار، اعطيني فيه اختي خيط الروح. هذايا vraie pièce قديمة، حاجة روعة، ونشري انا هذايا وما نشريش تاع دروك اللي يخدموه، بكل احتراماتي اللي يخدموه. جاي صغير mignon cute. شحال لويز تاع 08؟ انا ما نخدموش اختي هذاك اللويز، هذاك ماشي لويز اختي، لويزا حرة تجي فيها 3 غرام 2. غادي نقريكم. غادي اليوم نقريكم. حنانون اختي عزيزة، ان شاء الله راكي بخير. غادي اليوم نقريكم كي تشوفوا هكا ما تخرجكمش ثلاثة احسن، ما عليناش. 3 3 2. 3 2. سماك تشوفوها بلي 3 2. يا bon انا كتبتها بالمقلوب باش خرجت لكم 3 2 غرام، سما غرام نكتبوها هكا. اختي لويزا الحرة تجي فيها 3 غرام 2، فهمتيني الاخت؟ لويزا الحرة تجي 3 2، ومن بعد اللي فوقها شحال تجي فيها؟ 3 2، تجمعيها 3 2 و 3 2 شحال تولي؟ تولي 6 4 اختي، 6 4. من بعد 6 4 زيدي لها 3 2 تولي 9 غرام 6. هذا هو اللويز الحر اختي، موكش على راسي. او باش نقول لكم عندي انا هذاك اللويز اللي كي تهضري عليه بصح ما نبيعوش. اختي هذا moule تاع لويز. شوفي شوفي اختي، ها تشتي لويزا ديري هكا تعوج، ها هي تاع مذبح normal تاع كاع normal اختي، كاين اللي يلبسها، انا ما نخدمهاش، انايا ما نخدمهاش. ان شاء الله يلحق وقت تاع الجزائر كاع ما نبيعوش. Van Cleef تاع الوردة لا خلاص لي Van Cleef حمودي خويا ولا اختي ولا cassé 1,990,000، حاجة خفيفة، حاجة قد ما تثقلي قد ما نزيدولك بمليون. ام فادي اختي العزيزة، وش راكي وش حوالك وش حوال العائلة؟ ان شاء الله راكم كاع بخير، ناس الشرق بقوة. Bon احكوا لي على الجاكوار هذا في ال massif، ها احكوا لي اختي حال في ولاية بوليدة مدينة الورود. غادي نوريلك يا ولد. خيط الروح هذا vrai vrai vrai، ماشي فيلم تاعنا. شحال دار؟ 15 22. 18,260,000. 18,260,000. gourmette في المستعمل، diamant noir الي ما كاش كاع. خيط الروح ثلاثة، خيط الروح لا ما عنديش. سلام، ما كاش تاع خيط الروح، ما كاش حوايج يهبلو ما شاء الله، حوايج يهبلو. ام فادي، ام فادي تعرف للماركة، تعرف لها، تعرف لها. ديرو التوصيل السعر هكذا شحال من اللي كاش. هل من حق الزوجة باش تشيلك؟ ارقد ارقد. سلام زعيم الذهب شار زد، الله يحفظك، الله يعطيك الخير. شكون نشوف خيط الروح اذا درتو في التيك توك. كون خاوتنا تيك توكينغ بابا بلال، وعندنا bijouterie بابا بلال، يعني عندنا زوج. تملكاتهم. خيط الروح ما درناش، الله يبارك، بعيد علينا، ربي يقدر ان شاء الله. سلام بلال، لاباس اختي العزيزه؟ واش راكي؟ واش عندك خواتم gourmette في المستعمل؟ دوك نوري لك ميميه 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 تاعنا كاع ما نورولهاش. صباح الخير اخي، نهارك زين واياك. كوكو شانيل اختي، ربي يحفظكم، الله يعطيكم الخير على خير. سيدي احمد داير 11 غير 10، سيدي احمد تاع بوفاريك، على بالي 4 تاع الصباح تشوف ال live تاع عندك bracelet تاع 5 ملايين، bracelet تاع 5 ملايين. لا ما عنديش حاجة خفيفة. هذه زيما نجي نشوف جديد. مرحبا بك bon خوتنا احبابنا، جبنا لكم هذا خيط الروح ancien، l'état تاعو 11 sur 10، حاجة vrai روعة، هبال تاع الهبال، مستف مغلف، سلعتنا تضرب بالكف. bon دار 18,260,000، الوزن تاعو دار 15 غرام virgule 22. راهم متوفر عند مجوهرات بوبيلة خوتنا، المحل وسط مدينة بوليدة، باب دزاير، حدا la poste. مرحبا بالجميع. bon خوتنا احبابنا، جبنا لكم هذا خيط الروح ancien، l'état تاعو 11 sur 10، حاجة vrai روعة، هبال تاع الهبال، مستف مغلف، سلعتنا. كيف حدث ذلك؟ سما يا بدلت لي photo profil 200 contre billet ال vol، وانا بعث له طيارة spéciale. اخي تريو هذاك تاع 12 تقدر تبيع لي مناقش خاتم؟ لا اختي هذاك تريو. ايه اخي طروح شيخ شيوخه، واه واه. OK هذو مناقش فاني ب 32 60 الاستعمال اليومي. شو هذه يقول حلال. ايوا كاش تبدا بها كتشوفو غاية. لا هادو دارو 32 60 11 80. كاين منين داك كاين غاشي كي داير كيما هادو 32 80، نحسب 2 7 2 7. 32 80 280,000 فايدة. يقول لك نحيها لي، لا نخدمو باطل، خلي لي يقول ما تاع وردة تاع زوج ملايين. OK تاع ثلاثة، تاع ثلاثة فاتي. قولي لي خواتم تاع كل يوم، خواتم تاع كل يوم، على ما تديش اختي تاع نهار بنهار، السبت والاثنين ولا الاربعاء، ومن بعد الخميس تضربيه كاش حاجة مقلبة. موناكو اللي سقساوني من قبل على موناكو، كاين هذه، كاين هذه جي على ثلاثة، تنجم تشوف ثلاثة. بلال افتح يا سمسم. ايه تشينكو واه جبد لي تشوكو المات هذيك تاع زوج ملايين. bon خاوتنا وجارية وليد سامي تاع الترك. وليد اختهم. اه وليد اختو. واش كاين خويا؟ نعطيك واحد الزوج سناسل. شوفوا l'affaire كيفاش. ما كان حتى l'affaire. ما كاينش انا l'affaire. بغيتهم لي البارح تاعك، انا ما عنديش. والو، l'affaire ما غير عندي. Bien sûr. السلام عليكم اختي اللي قالت لي على موناكو، كاين هذا موناكو بالمساك، تحبي ديه بالمساك، تحبي بلا مساك، séparé، يجو trois bagues séparés. رجع شو هذه. واللي قالت لي خاتم تاع 2 ملايين، كان هذا فاني شباب 24 affaire، فيه des 26 المستعمل. حاجة شابة، الإيطالي هما عندنا من 11 وطلع، بصح حاجة شابة من 11 demi وطلع، وكل pièce وشحال تصيب، 11 20، 11 30، 11 50. هذا 990 تاع local ماشي شباب. تلقى عندي ال Palmier والبلغاري راح يخير بيناتهم، تما جا داهم البارح في الليل، داهم لخليقته شيا. Projet. والله غير projet. فين دارو دار. بعت له جرا. Sympathie. زيدي سقسي وقي نسيبتو. ايه، بعد سقسي نسيب شنو. التوصيل متوفر لبعض الولايات، لبعض الولايات. تحية ناس بني تام وفاني، يا ناس بني تام، الله يحفظك اختي. يا بيغاري، هذا نجمو نديرو له هذا يا bague مع ال trio ب les boucles. Bon خاوتنا، شوفوا، عندكم طنبولة تاع نهاية العام ان شاء الله، يعني ماشي هذا الشهر، الشهر الجاي نديرو طنبولة على الفيسبوك وعلى التيك توك وعلى الانستغرام. من الهدايا نديكم هذا الخاتم تاع 5، هذا واحد، هذا خلوه في ال cadeau. ها حاجة اللي نديرها cadeau غادي نخبوها هنا، هاي. او bague 25 شابة، alliance، les bracelets top. ام فادي، على بالي شا تبغي، على بالي. ما عندكش السلسلة فيرساتشي؟ لا. سارة الورد، ميمي مازال ما فطنتي. صباح الورد، ماشي سارة الورد. هذا المرة ان شاء الله دانتي مرحبا. هذه هي، خليها لي بنديرها خلخال. Allez، OK فاتي، c'est réglé، c'est réglé. Après-midi، après-midi. شكرا لك شوية، يعني من هو 10 يقسمها معاها، هي فيها 06، شحال فيها؟ 12 سوا سوا، حاجة والو، حاجة واحد 12 مليون. شحال c'était l'or cassé؟ شحال؟ يطيح لك مليون وما نحالكش الحجرة، يعني كي نحي الحجرة نولي شاري عليك بواحد 1,040,000 ولا. L'alliance تاع 25 شحال فيه وزيد تعيش؟ هاي الربطة ما عندناش وما نربحوش فيها. والله يا خالد، صباح الخير بابا، واش راكم؟ ولا غير نعمة حفيظة. ما حسبتوها انوار وردة انوار، والله العلي العظيم راكي من les anciens اختي، راهي في قلبي، ان شاء الله تكوني من الفايزين. L'alliance 25، دوك نقول لك شحال فيه اختي، دوك نقول لك شحال فيه، فيه 2 غرام 38. صباح النور بلا، مازال ما جبتيش خاتم تاع جاكوال؟ جاكوال وانا ما نعرفوش اختي، اذا جاكوال مازال ما جبتش. اريد بيوتي لو ختها الطنبوله مسكينه، لا هذيك ختنا. Dossier avocat personnel. شنو لازم؟ السلام ورحمة الله، الحاجة واش راكي؟ لاباس؟ الحمد لله يا ربي، مرحبا بك. وما جبتوش les cordons هكذا خشن، شحال بزاف les cordons. شو حاجة كبار. والله شحال راني نستنى وانا بزاف، ما والله ما جابتنيش الطريق لهنا، والله ما ما كتبانش. voilà، ما إيه. كتبش ربي باش ايه. vite vite. واحد. هذا واحد 8 مليون. سما 34، بيناتهم عندك 42 تيبار، سمعتي للبورج. لا لا. معليش انا وهذا قلت لي le cassé. Un 30. وهذا؟ cassé. وهذا ايتو. هذاك مليون، ما حد حاجه. وحاجه من ناحية العلاج كاع قسمت فيها، بعتو. هي عطيتو على الراس، عطيتو على الراس. وهادو شحال راهم يديروا عندك هادو؟ هادو؟ اه. هادي دارت 16 مليون 500، كاينه حبه دارت 16 مليون 800. إيه، بال gourmette تاعها. Ensemble deux pièces cuisine، عندك اول غير صغير في الداخل. Bon، عاوتاني عاود وليت لكم، سمعوني وليت، ربي يخليك ويعزك اختي فاتي، فاتي الله يعطيك خير، بلا gourmette في المستعمل. دوك نشوف اختي، ان شاء الله نكونوا من الرابحين وانت ترزق من الابر. الله يحفظك ورده انور، تحياتي لك اختي، واني عاقل عليك تي من les anciens، واذا ما خرجش نكذب من باتنا كاين من كاش 1500 تاع كل يوم. اختي خليتو فين نلبس نواظر، 1500 تاع كل يوم ماشي راح تخرج لك حاجة شابه اختي، بالك كاش ما نصيب لك على ربي. كيما كنت تشوفوا على المباشر، كاين سي صوالح عجبتني، 1,030,000 عادي. المهم فهمتني؟ اه فهمتك فهمتك. قولي واش راه cassé، طالع ولا هابط؟ حابة نبيع باه نبدل. خوتنا اللي تحب تبيع وتبدل، تبيع في هذاك الوقت وتبدل هذاك الوقت. وقت تستنى يطلع الاخر، logique يزيد يطلع، يعني وين ستي l'affaire اتكلي على الله. موديل عجبك اتكلي على الله، ما تستناش. انا بارطاجيتك مرة كان فيسبوك انا بارطاجيت مرة كانت طيرولي فيس وما ربحتش. allez. غادي سولينا خاتم تاع البارح 4,700,000، شباب بزاف ومتراطيش وسوما l'affaire ها. هذا اليوم 747، ما ينباعش اليوم 747، نزيدونا. شباب بزاف، ماشي العالم بقى يقول لك درت لنا هذه في هذه. من هنا الخميس 747، مو خميس نزيد له، اش كاين اللي بعاد وكاع. امينه اماني اختي العزيزه، طاليان؟ لا لا، ماشي طاليان، local في ال luxe. Bon، انا بان لي طاليان والله، كي شريتو على اساس طاليان، وشنو هي ما صدتش طابع. هيا عبرو. ماشي هادو. مش ال bracelet. راني جاي. او جا واحد خالتي، اروح لهنا. Bracelet. حليت عليك. خلاص روح تربح، روح روح. هو واحد روح تربح. بلال، هذيك شحال بعثوا لي عليها؟ وشنو هي؟ هذيك اللي فيها 113. بصح صغيرة. 123 مليون بلا خاتم. حل حل، واش تجري؟ سير هذاك فقير بعد، حل حل. بغيها لك. انا هذه السلسلة قتلتني قتلتني الماتي، شغل رايحة في الكاد، شغل في دوك نوريها لكم. نشري billet ونجي ولا كيفاش؟ بابا بلا ميمة ميمة، مرحبا بك اختي وتجي بخير وعلى خير برك اختي. وخوتنا حبايب جبنا. لكم. وعلى ما شفتوش، ها واحد جا ليا وراه دوك نحوس لكم عليه في تيك توك. وكان ولا طالي ها بدل البيي على جالنا ها. وعندي قال لك من خير ما شاء الله ويا الله. يكونوا بيك عيطين عيطين. عيط لها ان شاء الله باذن الله. صح، اذا سقساو. لا لا. سيدي تشوفي دوكا تخاطروا ماشي هنايا، مانيش هنا 79، مانيش هنا. صح خويا، اعطيني انا نشوف. انا طايح فيها صح. هذا يعطيك الصحة، ربي يعاونك. اما ديك بنتي، مرحبا. السلام بك. عليكم. السلام عليكم. كنت باغي نبيع، شوفي شحال ومن بعد. انا نشوف فيها هذه مقرقة. ما تردوش، وكاين تحطوا حاجة نفسو اللي ما تردوش، وكي ردوا تباعت. هيا فهم انت كي نديرو معاكم. حال الحمد لله، بسم الله. اختي عندك 25.6. هيا كانوا هنا وراح. 25.6 عندها كي دوري في البيت سيمين. عندنا وحده كيفها هكا وب 18. باش تنقصي ايش من دبر الاخت، ما عنديش قليلة كيما جبنا واحدة بزاف. كتب لي شوف شحال فيها وشحال فيها prix s'il vous plaît، معليش. شي دابا مشكل. un autre papier معايا. OK، grand papier على ما فدناش اختي. وهذه تاع les bibelots شحال دير؟ 20 مليون. نقول لك. او جاي ديك اختي نشري بيه وانت شحال casser مليون gourmette في المستعمل. Bon خاوتي، pièces شتوني راني على المباشر نشري قداكم 1 20 1 30 1 50. عندك حاجة شابه 11 normal عادي في بلدي. المهم دور مع خاوتك وخلاص. دور. وهذه تاع les bibelots شحال غادي دير؟ تيا هذيك فيها زوج ضربات تصغاك وما فيهاش، نعطيك بالك حتى فيها 1 80. ما لبستهاش كاع اخي، منين جات؟ ايه نوريهم لك، راني جاي، je suis là، je suis là. والله ما لبست. اما لك رديها لك وراك تشوف. بس ماشي ما لبست، خلاص زوج خطوات. نوري لك. ما عندنا مازال ما نخير، كنت غادي نروح بلا بيها. بردي بردي. هذه مكراسي، معليش انا نوري اختي، وهذه هنا مكراسي شتيها، دوك نزيد نوريك وحنا خلينا نهضر معاك. هذه مثقوبة، هذه بحال occasion. لا لا والله جديده. لا شوفي. اقسم بالله. هاي جديدة. مثقوبة. وهذا عارف زعما. شوفي، خطرة أخرى في أمريكا أختي خديها هكا، غير الدور ذاك عرفيها عيانة، هذه تاعك عيانة. والدور صح. فهمتي ولا حكاية؟ أنا نافذني. بصح ديرك عكس تحبيها ما تدورش، نجي نصوفيها لك. لا ما تصوبي هذه شويه، انا نصوبيها. شوفي هذه شحال فيها صح، وهذه تاع les bibelots شحال راها دير؟ عرفنا تحطها، هذه دايرت 11 مليون 980. صح، نشري دولار. الله يسلمك. تعالي نبيع شكون يشري. بلاصة تنصر نيشان. عيطت تشوتشينكو ولا عيطت. ماشي درك، غير وريها لي. معليش. صحيح، صح. تعاود غير واحد. جي عندك هنا؟ عيط سيدي. Confiance؟ دغرولي شي copie حاجه، دغرولي خاطر يعني. زيد وحده تاعي. والله لا دغرولي في 22 100 100 100 100. وين السيد؟ خليها مليحة. 100. كنت مزيره. نعم، تعال مليحة. انت جيت عندك ذاك النهار كنت باغي نشري وكاع ما قيمتني ما والو، يا كنت صافي وخرجت حاصيني. خيي بالعباس تتكلم وعقلتوها اللي بالعباس هم منا في ال live وصيدوك. راكم تسمعوا بها العباسية، العباسيين كاع يجوا لهنايا سيبوا راحتهم عندي. قال لك المرة اللي فاتت تقلقت، رفدت ال sac وقلعت. راكم تسمعوا يدوروا بالدولار. 3 11 هذاك minimum تنحى لك 09 حجرة تاع سوريا، وانا ما نشريش، والله ما نخدمها ساعة سوريا. يخدموا سوارة هنا، حنا نعيطوا لها تاع سوريا، فهمتي؟ هذاك تبع ناقص parure هذيك. هذيك أسوأ parure عرفتها التاريخ البشري. لا لا، امريكا شابة، شتي كيف ديري بالعباسية. تجيب les Américains 17 لا نقرا. شوفي شوفي، باش نفهمك حاجة، في الامريكا قد ما تنقصي في الميزان يولي لك هذاك problème تاع الدور، لازم تجيب لك وحدة نقية وحطيها وحدها، فهمتي؟ باش تطويها في ال sac هكا ومن هكا تزيد تولي دور، ماشي باش خطرة اخرى نشارك بالسومة. هادشي 14 شنو؟ عندك تاع ال diamant؟ ما عنديش. نعم. عندك 14. عندك 14 مشلل من فوق بال diamant. مشلل بال diamant؟ شو مشلل؟ دي شي. هادي كي تعيرها تبقى فيها، فهمتني؟ هاي سلسلتي هذه غير système américain، دابا ما عندناش في الجزائر. جيب لك ال bon تاعها. جيبي لي، اللهم زدنا علما، اللهم زدنا علما. هذا كيف diamant يديروا وكسينو. يشلوا هكا، يديروا هذه وهذه، هادو كاع شوف يقعدوا غير يبريو، دخلت للحمام شوف la brillance. فهمي حاجة، نقول لك حاجة، اللهم زدنا علما. نجيب لك ال bon، غير ما تخاف. هو مش مكتوب. كان مكتوب فيه 0.0 كي اكس، بصح من فوق مكتوب بالامريكانية، مشينا هذا 14 carats كاع. معليش، جيبي لي ونزيدو نجوج شاشي، هذا عيطولو diamanté، تبعيني مليح. دوك نجيب لك، انا عندي 14، جيبي l'appareil وقيسو في 14 يطلع diamanté، ما يسمعوش. ماهوش عندي هنا. سمعتني نتصل بالحصة بالجيبة. diamanté عيطولو، شي مشلل بال diamant، اللهم زدنا لا. علم. مشلل بال diamant. اللهم زدنا علما. diamanté وكاين. اللهم زدنا علما، انا هذه ما نعرفهاش، والله ما نعرفها. هذه والله هذه خويا تراهن مع واحد كنت في امريكا، قال له روح روح ما تحسش. كي كنتي في الموزمبيق. لا اله الا الله، واش نتفرج؟ انا خاطيني خيب العباس، نعرفهم، خدمت معاهم، ربي يحفظهم، الله يعطيهم خير، ناس الغرب كاع fort وناس الشرق وناس الصحراء ونعيمة اختي بلا ما ننساوها، الناس الغربة هنا كي عند خالتك. طيب. صاي عباك جديد فايبر عندك. عندك 52 تاع، صوري لي، صوري لي هذاك مع امريكا باش ناخذ الفايبر تاعك، فهمتي؟ انا واش كاين نبعث لاختي هكا، اختي ربي يوفقك، وزيدي ولا لا تزيدي صوري لي ال bon هذا هكا، اختي ربي يوفقك، الله يقدر، bonne journée. راني عاودت وليت ليكم، شحال الكرا بوخدو ما كاش كامل من هكا بتك ولايتك عمري. Allez bon، خاوتنا نعاود لكم اسعار الذهب. خويا بلال العالميه، اسماء العزيزه الغاليه، la meilleure salon de coiffe de femmes c'est Modern Beauty. نعم سيدتي. Bon، هذه هي اللي سقسيتنا من قبيله. هذه خاوتنا ما يهفوكوش بالك كاين شي par internet يدير livraison كذا. حنا اي واحد نبعثولو، قبل ما نبعثولو نعاودو نصورولو pièce، نقولو المعلومات تاعها كاع، الميزان شحال الغرام وكاع. معايا هذه ماهيش لويزا، هذا moule تاع لويزا، هاو moule تاع لويزا. سما يجي كي الورقة، كون معايا. ورقة ورقة من ورقة من دايرين. allez اسمع، كاين واحد ال pistache دوكا كانت في يدي، طاكسيها لهم تشوفي l'affaire هي. والله ما عرفت كيف ندير معاكم يا خاوتي، خوتها مستاش خوتها elle est partie à côté de moi. كشوافة نبيعو لافاني motif هبلاني وافا. وافا وافا كاين تاع بنيتي فاني وافا. connexion جات والله ما على بالو كاع وراه خاوتنا يا ودي. بصح شوف لي واش كاين يا خاوتنا، ادعونا الخونا هاي خوتها. bon كيما هذه خاوتي مثلا جات بعثت message بها نحي 4G. شي شي والله يا بابا الله يبارك صدق المصداقية، الله يعطيك ما تتمنى، اللهم امين. ربي يحفظك اختي، الله يعطيك خير على خير. وينك يا رياض، وينك يا رياض، وينك يا رياض؟ الام ديالك يا رياض ربي يحفظها وخلينا. اليوم عيد ميلاد ام رياض خونا وحبيبنا. السلام عليكم، السلام عليكم ديكم، وينك؟ بحالي 4:30 فاصلتي هذه. السلام عليكم خوتنا حبيبنا متابعين وجوه بين الغبار والبرق، سنة تبرق وراكي رايحة وعندنا عندنا les quartiers إيطالية فيها. ايه عباكم واش نزيدو نديرو؟ دوك نزيدو نديركم live في التيك توك. شحال الساعة؟ 11:20، نقاط 12 ولا الوحدة نديركم في التيك توك. كينغ بابا بيده motif قرنونة شحال من حبوشي طاكسينهم تو هذا حاج طاكسينهم طاكسينا هذاك 1,050,000. كاين bague de fiançailles ب8 ملايين يا هذا فيه 3 غرام يطيح لك 967,000. 3 mille 967,000. الله يبارك في ذهب. هو فيه 389 في حقيقة نحيت لكم حق الحجرة وحسبناها ب8 ملايين. الله يبارك في ذهبك. la bague موناكو شحال بيها؟ بالمساس اختي مساسك والله ما على بالي كاع وين حطيتهم. هذيك نطيت الوحدة درت خمارها. راي bague de fiançailles في l'affaire فيها 3 غرام 89 طيح لك ب3 ملايين 3 مليون. كاش واحدة طبعها الله خاتم حبات récupérer، وكاين واحد في المستعمل 3 مليون. راي bague de fiançailles في l'affaire فيها 3 غرام 89 طيح لك ب3 ملايين. كاش واحدة طبعها الله خاتم حبات بودالي نجا ربي يحفظك الله يعطيك الخير. شحال فيهم ميزان؟ 3 مليون. وصافي نافي فيها 3. 2,190,000، 1,050,000. طيح لك 3 ملايين. اذا عندك la casse تاعو زيدي لي 100,000 ودي هذا هنا تعرفي بلي l'affaire فيها غير 100,000 باش تفهموا. Un cinquante. هذوك un cinquante جانيهم ب 15 و 10، شحال هكا حديرهم؟ دير لهم 1600، راح 1600، كاين boucles ب 1600، واش نزيد لكم؟ استمتع على خاطر استمتع بالخطوبه تاعك قبل ما تتزوج. يا ودي هذا دوكا وغايس كاع ومودر. استمتع خاطر هي période الشابة تاع حياتك. من بعد تولي تقول اش داني واش قلت لها يا ودي راك رايحة. اش داني ولا اش مشيت. لا لا لا. وراك رايح الحاج؟ نقولها بلي تهبط اه. قلت لها يا خويا انا قلت خير. تمتع واستمتع سيداتي. ما قلتليش خاتم تاع البيع لا local لبنى، local local. واش هي؟ شباب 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 شباب. هذه السلعة انايا في جديد ما نخدمهاش، نقول لك عليها اختي تلحق غالية، هي حاجة ما تغلى عليكم. دوك نديركم نقتلكم كيما ال perroquet. بقى كملنا بن عمي شافين. الي. ما قالوا crise cardiaque كبيرة. موت موتي حي حي حي. مثلا هاو motif 2,190,000، فيه 2 غرام 09، طيح 1,050,000. وإذا عندك سيداتي سادتي cassé تزيدي 100، شحال تزيد؟ تزيدي 190,000 على cassé هذا. وسفيان لاباس حنوني. هو وال notaire عنده. السلام عليكم، شحال شي كام cassé الله يحفظك؟ طاليان قلت لكم 990 اختي اذا عندك quantité بمليون، واذا كانت حاجة تعاود تنباع فوق المليون في الطاليان. local عندك من 980 وهابطي اختي. لا سبحان الله، دوك حبست les appels تاعك. كنت فاهمين يتحب ثلاثة ثلاثة وين يتحب ثلاثة. لبست بقى. صح صح. هاي boucle ب 1600، ها فيها un cinquante، اصبر تشوف. لا. بصح شوفوا شو تفاصيل. كذا. 1600 على un 52 شحال يطيح؟ 1600 على un 52. هاي منقوشة ب1,600,000، فيها 1 غرام 52 في ال pistache، local bien sûr، local 1,52 دي 1600، هاي دراهم البطالة. السلام عليكم. وعليكم السلام. في ال pistache، local bien sûr، local 1,52 دي 1600، هاي دراهم البطالة. هاي منقوشة ب1,600,000، فيها 1 غرام 52 في ال pistache، local bien sûr، local 1,52 دي 1600، هاي دراهم البطالة. هاي منقوشة ب1,600,000، فيها 1 غرام 52. سلام أمي بناتي، مرحبا بك أختي. انا نقول لهم دروك يدوني يقطعوا لي راسي نقول. Bon خاوتي، كيما قلت لكم قبيلة في الطنبوله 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 ثاني، هذه غادي نديرها لكم cadeau ياضح، يعني cadeau ات غادي كاع نشوفهم هنا. هذا عندنا تاع الخامسه. حبيت نشري. هذا تاع الخامسة هذيك الباك. وصلني سامي. هذه دوك نريقلها. قولي دوكا بس. باقا خفوفي ها هي. صح. طاكسي هذايا شحال فيه؟ هذا هو، هذا هو، هذا عام زوج واحد diamanté. عندك باغي تاع 28 بيها ب gourmette؟ لا ما كاش، لا ما كاش، لا لا. شحال فيهم؟ هذا فيه zéro. بصح عاود طاري، عاود طاري. دايما ندير السي. سلام، كاش ذهب غير هو اختي؟ عندي لويز وعندي فم تاع فتله لوكا، حابة نبيعهم ان شاء الله، ان شاء الله اختي. اختي لويز تبيعيه بالسومه، بصح الفم تاع فتله انا كاين شي سلعه ما نحبش نشريها كيما 096. ايه، واحد اندرس. تاع انتريس ديرلو 1,200,000، انتريس ديرلو 1,200,000، يطيح 1,061,000، ماشي. مليون un treize، 1,300,000 un treize مليون. 1,130,000 un treize. Un treize. ايه، 1,130,000. وهذاك تاع zéro شحال فيه؟ 06. 096، ديرلو complet 1,050,000. ها باش نزيد لك. مليون. زين. 1,050,000. هذوك كاع دوك نديكم فيهم les prix شابين. Bon خاوتي، كاين سلعة حساب سومتها، يعني كي نبيعها لك ب1,000,000 دوكا هذو ما نبيع لك ب1,050,000، فيها غرام ماشي حاجة زعما حاجة fort، باش نهضرو حاجة fort. هاي هذا دير 24، حاجة vrai شابة. هاي باكا دوك نديرها لكم في التيك توك باش تشوفوها. خاوتنا تدخلوا، راهم كاين، راني نحط لكم صوالح في التيك توك في رافع. هاي هذا 2,400,000 في الماسيف، استعمال اليومي، الوزن تاعو فيه 2 غرام 26. مرحبا بكم، مملكة الزواولة، سيدة مجوهرات بوابينات. توك في رافع. هاي هذا 2,400,000 في الماسيف، استعمال اليومي، الوزن تاعو فيه 2 غرام 26. مرحبا بكم. ذهبك زينة وخزينة. سلام الاخ رشا، مرحبا بك اختي، مرحبا بكم كاع خوتي خياتي، ربي يحفظكم، الله يعطيكم الخير. السماء والورق شحال راح السماء، السماء السماء وافا. ما عندوش وكان صحاب. Bon خاوتنا، عندي لازم نrépondي على تاع الفايبر، سمحوا لي بزاف، صبروا دوك ندخل تاع الانستغرام. راكم معايا في ال live باش تشوفوا بالليل، ما عنديش واش نريح. Bon عندنا هذه هي. سلام، prix، ال prix شحال قلنا؟ دير 18,260,000، 260. زيد عندنا شحال دايرو؟ اسمع، تريو هذاك شحال فيه؟ 12 غرام. هذاك trio ال massif اللي جبدتو البارح، هذاك اللي عجبو. 12 16 بينا. 12. 16. 12 16. واش دير؟ كاملين ذاك راك تستنى من جهة طلعت تصويره ومن بعد يقول لك على ما répondيتش عليه. Allez اصبر تشوف. صح. السلام عليكم اختي، هذو l'importation فيهم 6 غرام و l'état تاعهم اذا شافها بالك واحد 1,050,000 هكاك ولا ça dépend كي يشوف l'état. عندي مقياس 59، شحال يجيب casse؟ مقياس la casse تاعو طايحة، ماشي كيما ام تسنيم. ها ال vocal تاعك موش يطلع لي، يعني منين ذاك الله غالب خوتنا، ماشي بيدنا. راكو تشوفوا راني دخلت répondez. سلام، ça va؟ الله مرحبا بك. تك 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 تك. وقيلا connexion bye bye، c'est fini. ايه، ما حدا خلف غير انا. L'appareil تاع الجاكوار تباع le prix de gramme؟ باع اختي، والله لا نباع. كل نفس ذائقة الموت، ربي يرحم جميع الموتى ان شاء الله. يا وردة. Story علاه بصح علاه. ها شوفوا عندي ملي رميت لكم les stories، شوف. اغفر لي فوتك جديد مع ابو وليد. هذا خاوتنا يا دار تريو الايطالي تمتع. اغفر لي فوتك جديد مع ابو وليد. هذا خاوتنا يا دار تريو الايطالي تمتع. فهمني ذاك تقلق، ها تحط السلعة ترميهم منا في تيك توك ما يطلع لك با connexion تروح با تليفون déchargé، بنزيد نجيب لكم تليفون زيت نخدم تليفون واحد اخر، كارثة وصاي. كنت في هكا صباح معقودة شوي. راني دخلت عند اسلام ولدي، ها شوف. نشوفوها اللي تتكسر اللي داري. شفتي شحال؟ واش بوزقزة؟ Oui بوزقزة، هاي هاي بوزقزة. وكاين ايفون خاوتنا، عندنا ايفون 11 للبيع في اللوج كذا كاع كاين يادا، l'état تاعو 10 sur 10. السلام عليكم اختي عزيزه، واش راكي؟ ان شاء الله تكوني بخير. اذا كاين في ال live راني بعثتك منها في ال privé. الموديل هذاك اللي بعثتيه لي كاين تاع 16 مليون 500، كاين تاع 16 800. سلام بلال، شفت واش قلت لك؟ خليني راني دوك وريت لهم بلي والله ما طلعت لي هذاك mais اي شت هذوك زوج ليك. شوفي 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 باش تعرفي اختي، باش تعرفي ام تسنيم بلي ما نسمحوش فيها. قولي لي برك، confirmez لي برك اذا هذو هما. ها ها. كاين هذه normalement قلتي لي فاني على هذه. هذو الزوج répondez لي اختي الله يخليك. ها قولي لي ام تسنين. Bon خلتنا احبابنا غادي نكوبي ال live شحال الساعة، نعاودو لكم ان شاء الله واحد وراء الظهر ان شاء الله. خلتنا احبابنا ربي يحفظكم ويرزقكم الصحة والعافية والكثير من المجاهدات بابا بلال. انا دمتم دوك شوية دخلوا تيك توك كينغ بابا بلال، نزيد نديركم ثاني live منا. خلونا غير نشارجو التليفونات كيما هذا دوك نريبوندي على الفايبر على الناس، ونعتذر عن التأخر في الرد لكثرة الرسائل وانشغالي بعض الشيء مع الزبائن. السلام عليكم.